غبت دهرا في المعاصي لم أجد إلا السرابا، كنت مغرورا بعمري أحسب الدنيا شبابا، ضاق صدري من ذنوبي صرت أخشى أن أخيبا، تائها في بحر وهم لا أرى فيه إيابا. يا إله الكون إني جئت أرجوك المتابا، فافتح الأبواب لي واجعل دعائي مستجابا، وامح عني كل وزر واجعل السعي صوابا، أنت ربي وملاذي حين يشتد البلاء.